بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها بسم الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله فكذبوهم فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر ده إنا مد إنا بعد مد ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم إنا
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله